السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. معكم ايمان من قناتكم يوميات اسره اسيد. مرحبا بكم فيديو جديد، فيديو اللي غادي يكون تتمه الفيديو السابق، تحضيرات عيد ميلاد بنتي لعامها الاول. وبالمناسبه كنشكركم على كميه الحب اللي خليتوها لي في التعاليق، وكذلك الاعجاب ديالكم، وكنستسمح من الناس اللي بكاو معايا وتاثروا بهضرتي. كان كلام نابع من القلب وكيوصف الاحساس ديال كل ام وديال كل وحده دازت من داك التجربه. كنشكركم بزاف. وكما قلت غادي يكون هذا الفيديو عباره عن وصفات اللي وجدت البوفيه بنتي. دابا البوفيه صالي، حيت انا فاش جيت نمونطي لقيت الفيديو طويل بزاف وقلت غادي نقسمو. في هذا الفيديو قررت نشارك معكم الوصفات المالحه اللي كنت درت او البوفيه صالي اللي كنت وجدت، وغادي نعطيكم دي زيدي اللي تقدروا تستعملوها كلانش بوكس للاطفال ديالكم او للعمل. وكذلك غادي نعطيكم نصائح كيفاش قديت ننظم وقتي ونوجد هاد الوصفات غير بوحدي وفي وقت وجيز رغم الضغوطات الحياه. قديت نوجد هاد الشيء. غادي نعطيكم طريقتي في لورغانيزاسيون او في تنظيم الوقت. واللي مازال ما شاف الفيديو ديال بنتي دعمها الاول غادي تلقاوه الفوق في الاكران ديالكم سواء اليمين ولا اليسار، وغادي تلقاوه في صندوق الوصف في اول كومونتير. ما تنساوش تخليو لي ديجا الى عجبكم الفيديو ودي كومونتير، كنفرح بزاف فاش كنقرا لي كومونتير ديالكم، واشتركوا معايا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد حطيته. ندوزو دابا الوصفه الاولى اللي هي خبز البرجر. وانا كنوجد لتحضيرات عيد ميلاد بنتي حاولت ننظم وقتي ونشوف الحاجات اللي غادي يصبروا ليا، وبديت بخبز البرجر. المقادير عندي هنا 600 غرام ديال الطحين اللي عبرته بالكيسان ديال العنبه، عطاني 6 الكيسان ديال العنبه. عندي هنا شويه ديال الملح، نص معلقه تقريبا، الملحه كتبقى على حسب الذوق. عندي معلقه كبيره ديال سنيده مع معلقه كبيره حتى معلقه ونص الخميره ديال العجينه، 2 معالق كبار ديال حليب بودره. الا ما كانش عندكم فعاود ما تجمعوا العجين بالماء، تجمعوها بالحليب دافي، ولكن من الاحسن الا كان الحليب بودره غادي يكون احسن. عندي هنا 2 معالق الزبده لينه بحراره المطبخ. عندي هنا نص كاس ديال الزيت البلديه، تقدروا تستعملوا زيت الروميه اللي ما عندكمش. وهنا الماء الكافي باش نجمعوا العجين. تنخلط ونقول لكم شحال خدا ليا الماء. نبداو على بركه الله طريقه التحضير. خديت اناء غادي ندير فيها الطحين، ناخذ السميه اللي بيان سور غليتو، غادي نزيد عليه شويه الملحه، معلقه كبيره سنيده، معلقه الخميره، وكنبقى نضيف الماء شويه بشويه حتى كنجمع الخليط. العجين خصها تكون لينه، ما تكونش قاصحه وما تكونش منخوفه بزاف. نزيد 2 معالق كبار ديال الحليب بودره، دابا غادي نزيد ربع كاس ديال الزيت البلديه. نحاول ندخلها في العجين. دابا غادي نحاول ندخل فيه الزبده 2 معالق كبار. دابا كما شفتوا من بعد ما جمعت العجين ديالي، انا ما دلكتوش غير جمعته. خديت اناء فيه الطحين باش ندير فيه العجين نخليه يخمر، وكما شفتوا العجينه راها كتلصق. هذا هو القوام اللي خصو يكون هكا كيلصق شويه.
دابا غادي نخليها تخمر حتى يتضاعف الحجم ديالها. ضروري من هاد مرحله الاختمار تعطيوها الوقت الكافي باش تخمر العجين وتكون ناجحه معنا. الماء اللي خدامي هانتوما بقات ليا واحد 150. خليو يعني نستعملوا تقريبا واحد 300 ملل. هو العجين بعد ما خمر كما كتشوفوا ضاعف الحجم ديالو، خليت له الوقت الكافي حتى خمر. دابا غادي نحاول نخرج منه الهواء اللي فيه، وغادي نبقى نشكلو على شكل كويرات صغار. انا غادي ناخذ الميزان باش بغيت الكويرات يكونوا قد او الخبيزات البرغر يكونوا قد. غادي نحاول باش يجيوني التقيده نورمالمون اللي درت انايا، درت تقريبا 30 غرام في كل وحده. غادي نحاول ندير ندهن يديا بالزيت حيت العجينه كما شفتوها كتلصق عندي الزيت باش يعاونني نجمع العجين. بهذه الطريقه كنبقى نجمع الكويرات، كنعبر كل كره اولا كل خبيزه كندير فيها 30 غرام وكنبقى نجمعها بيديا اللي دهناهم بالزيت. هكا كتجيني سهله وكنجمعها بكل سهوله. اولا تقدروا تديروا الطحين على البلون دو طرافاي وتجمعوها تعجنوها في البلون دو طرافاي. هاد الكميه اللي درت معكم عطاتني كميه وفيره زعما تبارك الله. خرجت لي شي تقريبا شي 40 حبه، وعاد درت واحد 4 الحبات كبار للغدا. هما هادو انا باش ننظم وقتي وباش يكفيني الوقت وجدت هاد البرغر في الوقيته في الصباح، ومنهم خرجت 4 ديال البرغر باش نتغداو بهم. هكا باش في عوض ما نصوب الغدا ونصوب خبيزات البرغر درت خرجت منهم الغدا والخبيزات. كما كتشوفوا هاد الخبيزات الغدا كنت درت فيهم 87 90 غرام هكاك، ومع كيزيدوا يخمروا كيضاعف حجمهم من بعد. وهذه فكره مزيانه للناس اللي خدامين والناس اللي عندهم وليدات كيديو معاهم الماكله الخدمه. تقدروا توجدوا هذه العجينه وتخليوها في الفريغو، كتصبر في الفريغو باش اون فوا يكونوا باغيين يمشيو للمدرسه تلقاو ما تعطيو لهم. دابا دزت نوجد الكفته كما كتشوفوا، خديت بصله محكوكه مع شويه د الربيع، وغادي ندير العطريه اللي كندير انا في الكفته. درت هنا نص معلقه د الملحه مع نص معلقه تحميره مع نص معلقه د الابزار مع مرش مع نص معلقه د الكمون. وكنجمع الكفته ديالي كناخذ شي طبسيل كنحاول نطلق فيها الكفته باش غادي نقطعها دويورات قد البرغر اولا كبر من البرغر شويه، حيت كما كتعرفوا الكفته فاش كطيب كترجع كتصغر ما كتبقاش التقيده اللي درتو. انا خديت واحد ما عنديش قطعه، خديت كاس قبل كبر من البرغر به قطعت الكفته ديالي، وكنحاول نشكل دوائر من الكفته ديالي اللي غادي نطيبها في شويه الزبده، ولا تقدروا طيبوها في الزيت البلديه. انا كما شفتوا الدوائر كما قلت درتهم كبير شويه على البرغر حيت مازال غادي يتقلص الحجم ديالو. دابا خديت صفر بيضه مع شويه الخل غادي ندهن به الوجه ديال البرغر، وكذلك خديت شويه الزنجله اللي غادي ندردروا عليهم. كما قلت لكم انا وجدت هذا البرغر على اتساع حيت كيصبر في الفريغو. تقدروا ديروا نتوما تخرجوا منه دي ميني باغيت ولا غير خبيزه البرغر، هكا يكون عندكم ديما في الفريغو باش غير يبغيو وليداتكم ولا نتوما ديو معكم ماكله الخدمه تلقاوهم واجدين. يبقى خاصكم ديك الساعه تزيدوا غير الكفته ولا الدجاج باش تعمروا بهم البرغر ديالكم. دابا كندخلهم الفران يطيبوا، كياخذوا ليا واحد ربع ساعه. كنشعل عليهم في الاول لتحت، غير كيبداو يطيبوا من التحت كنشعل عليهم الفوق باش يتحمروا. درجه الحراره 180. هذا هو الشكل ديالهم بعد ما طابوا. هادو بالنسبه للبرغر الكبار وهادو البرغر الصغار.
كيجيو فتين وهشاش، واخا كيبقاو في الثلاجه كيبقاو كما كتشوفوهم دابا كيبقاو. دابا باش غادي نعمر البرجر، شتوني هنا خديت الخس اللي غسلته ونشفته، خديت لي صوص، عندي هنا صوص الجيريان وصوص وهذا كيتشوب، تقدروا تستعملوا اي صوص عندكم، ومطيشه قطعه تدويرات. الكفته من بعد ما طابت درت عليها فرماج ساندويتش وهي سخونه باش يذوب عليهم. ودابا غادي نبدا نقطع ونوجد البرجر ديالي. كنقطع البرجر بموس منشار. كما قلت لكم هاد لي برجر هادو وجدتهم الغدا، وديك الصغيورين هما اللي استعملت في الانيفرسير ديال بنتي. كما كتشوفوا فتيه ورطيطبه من الداخل. هنا خديت دهنتها بلاصوص الجيريان. لاصوص الجيريان حاره شويه، يعني ما تصلحش للدراري الصغار، تقدروا ديروا اي صوص نتوما بغيتو لوليداتكم. هنا درت الخس ودرت كفيته مع الفرماج، مع زدت عاوتاني الخس وعاد درت مطيشه وشديت البرجر ديالي. وغادي نرافقو انا في الغداء بالفريت، يعني برجر وحده من هذا كافي مع الفريت، يقدر يديها لواحد المدرسه الخدمه، صراحه مشبعه ولذيذه بزاف. كملت بنفس الطريقه لي برجر كاملين. هي باش توجد عراضات ماشي سهل، لذلك خص الواحد ينظم وقته ويحط بعدا في الاول البيدجي ديالو، شنو غادي يقد يخرج منه، لي بلا اللي غادي يقد يخرج منه، شنو ناقصو، شنو عنده في الدار، وشنو خصو يجيب من برا، لا ليست ديال لي كورس يقادها. بعد يفكر في لا ليست لي بلا، زعما شنو اللي يقد يصبر، شنو باش نبداو، باش شنو نخليو في الاخر، هكا باش نهار ديال العرضه كتكوني مهنيه بعدا عندك شحال من حاجه واجده. وكما شفتوا حتى هاد الطريقه هذه ديال انك توجد الحاجه وتخرج منها الغدا حتى هي كتنفع. وهذا هو الغدا ديالي، كان جا لذيذ بزاف. نهار الثاني وجدت لينيم بالدجاج. لينيم بالدجاج والشعريه الصينيه غادي تلقاوها عندي في لاشين ديالي، وغادي تلقاو الوصفه غادي نخليها لكم من الفوق، شوفوا الفوق سواء يمين او يسار، وكذلك في صندوق الوصف او الكومونتير. هاد لينيم كيجيو لذاذ بزاف، ما تشبعوش منهم فريمون. اللي داقهم عندي كتعجبهم وكيطلبوهم لي في اي عرضه، كيطلبوا لي نصوب هاد لينيم بالضبط. ما بغيتش نديرهم على شكل ميني بسطيله حيت عندي كلشي دائري، بغيت نبدل وهذا يجيو على شكل سيجار او نيم، يجي شكلهم احسن. نكملوا على العراضه. كما قلت لكم وجدت بحال لينيم والبرجر اللي غادي يصبر ليا في الفريكو، وجدته على تيساع، ونفس النهار اللي كنوجد فيه هادشي كنخرج منه وجبات الغداء. هنا اليوم ديال لينيم كنت صوبت بسطيله، خليتها بها تغدينا. كما قلت لكم في الوقيته اللي غادي نوجد الغداء كنحيد عليا هادشي ديال العراضه، هكا حاولت ننظم به وقتي. انا من بعد ما درت لا ليست ديال لي بلا اللي غادي نوجد، حاولت كما قلت لكم نشوف شنو غادي يصبر ليا في الفريكو باش نبدا، وحاولت كل نهار نخصو الحاجه. دابا نوريكم الطريقه ديالي باش كنجمع بها بسطيله. هنا خديت 5 الوريقات البسطيله كما كتشوفوا، كنزيتهم هنايا، حاولت نفرقهم ونزيتهم. ودابا خديت واحد المول صغير فين غادي ندير بسطيله، دهنته بالزيت، وكنطلق الوريقات البسطيله كنقادهم على هذا المول، كندير 3 في التحت بهذه الطريقه هذه. كنحاول نقادها ونطلقها مزيان. كناخذ الثانيه نديرها حداها بنفس الطريقه، كنقادها والثالثه حتى هي. في الاخير كندير عليهم وحده كنفرشها من التحت. دي الطريقه ديال باش كيجمعوا البسطيله، الطريقه المعروفه والمعتاده عند كل مغربيه هي هذه. انا كنشرحها غير المبتدئات بحالي، نوريهم الطريقه ديالي. دابا درت الحشوه ديالي ديال الدجاج والشعريه الصينيه مع طريفه الحامض مصير،
وحكيت عليها الفرomاج الاحمر. كان عندي شويه، حكيت غير ديك شويه اللي عندي. الا كان عندكم بزاف تقدروا تخلطوه مع الحشوه. قديته من الفوق، ودابا كنبقى نجمع البسطيله، ورق البسطيله، وكندهنها بالزيت، وكنحاول نغطي البسطيله ديالي من الفوق. كنخليها مرخوفه، ما كنزيرش عليها. وكنزيد الورقه الخامسه، هي باش بحال اللي كنلمطوها، كنجمعوها بالورقه الخامسه بهذه الطريقه. نتمنى يكون الفيديو باين واضح. ما كنزيرش، كنجمع بلا ما كنزير، وكنحاول نقادها. دابا من بعد ما ساليت كندهنها باصفر بيضاء مع شويه الخل، كندهنها كامله. تقدروا تزوقوها بورقه، بقايا ديال ورقه البسطيله، تقطعوها وديروها من الفوق، ولا ديروا الفرomاج. انا كنت درت من بعد ما فاش بغيت نحمر ليها الوجه، درت عليها الفرomاج احمر، دخلتها الفران طابت، وهذا هو الشكل ديالها. كما قلت لكم زوقتها بالفرomاج احمر، وقدمتها في هذا النهار كوجبه غداء. ما قلت لكم غادي تلقاو الوصفه في صندوق الوصف، ما تنساوش تجربوها، كتجي لذيذه تعجبكم. وفي اليوم الثالث درت لي كيش بالكفته ديال الدجاج. المقادير غادي نحتاجو هنا عندي بصله واحده كبيره مشلطه، عندي هنا خيزويه كبيره محكوكه في الحكاكه الغليظه، هنا عندي فليفله خضراء مقطعه طريفات صغيرين، تقدروا ديروا اي فلفله عندكم ولا تخلطوا فلفله الوان. هنا عندي الدجاج، انا استعملت الكفته ديال الدجاج، تقدروا تستعملوا الدجاج طريفات مقطعين ولا الكفته ديال اللحم ولا اللي يعجبكم. انا هنا درت شويه ديال القزبر المدنوس، شي 3 دروس ولا 4 ديال الثومه محكوكين، ولا تقدروا ديروا ثوم بودغ. هنا عندي نص معلقه ديال الملح، 4 معالق ديال سكينجبير، نص معلقه ديال الكمون، نص معلقه ديال الابزار، ونص معلقه ديال التحميره. العطريه كتبقى على حسب الذوق، وكل واحد يدير العطريه اللي كيبغي. نبداو وبيان سور كما نسيت ما قلت لكمش الزيت فينا نطيب هادشي. الزيت انا كنستعمل البلديه، تقدروا ديروا الروميه ولا الزبده. نبداو طريقه التحضير. على نار مهيله درت المقله ديالي ودرت فيها الزيت، خليتها تسخنات. وغادي نضيف البصله مشلضه، غادي نخليها تتشحر شويه، عاد غادي نزيد فلفله مع خيزو. من بعد ما تشحرات شويه كما كتشوفوا، غادي نزيد فلفله مقطعه، وخيزو محكوك، غادي نزيد الثومه، وغادي نخليهم حتى يطيبوا شويه، عاد نزيد الكفته. دابا من بعد ما طابت غادي نضيف الكفته ديال الدجاج. عندي هنا تقريبا شي 250 حتى 300 غرام. درت الربيع، قزبر ومعدنوس، وغادي ندير العطريه كما قلت لكم. عندي التحميره، الابزار، الكمون، سكينجبير والملحه.
نص معلقه وكلشي تقريبا. غادي نبقى نخلط مزيان باش تدخل ديك القامه في الكفته وفي الحشوه ديالي، وباش طيب لينا الكفيته وكلشي طيب مزيان. غادي نبقى نحركها تطيب ومن بعد نخليها تبرد وندوز نوجد لاباغاي اللي غادي نخلطها مع الحشوه ونديرها في ليكيش. لاباغاي كنحتاج واحد ياغورت مسوس بدون سكر، 2 بيضات، 2 فرماجات، معلقه كبيره ديال النشا، مع معلقه صغيره د الخميره الكيماويه هي اللي غادي تخلي ديك الحشوه تنفخ مع الحشوه كما شفتوا بعد ما طابت وبردات. نبداو الطريقه. غادي ناخذ طانون مسوس اولا ياغورت مسوس، نضيف عليه 2 فرماجات، وكنبقى نماسهم ونمزجهم مزيان. وكنضيف عليهم 2 بيضات مع معلقه كبيره د النشا مع معلقه صغيره ديال الخميره الكيماويه، وكنبقى نخلطهم بالخلاط حتى كيندمج، وكنزيد عليهم الحشوه من بعد ما بردات. بالنسبه للاباط ديال ليكيش انا ما صوبتهاش، انا شريتها واجده باش نربح الوقت حيت ما كانش عندي، ما بقاليش الوقت بزاف، وهكا كتجيني عمليه هذه ناخذها مشريه. غادي نبقى نعمر ليكيش ديالي، نساليهم كاملين. تقدروا تذوقوهم من الفوق بالفرماج محكوك، انا ما درتوش. من بعد كندخلهم الفران اللي شعله 180 درجه، شعله غير من الفوق على ما كطيب ليا لاباغاي وكتولي جامده شاده في راسها، ديك الساعات كنخرجهم. وهادو هما الشكل ديال الوصفات اللي وجدت. ما شاركتش معكم بيتزا حيت لاباط كنت شارياها، لاصوص كانت واجده عندي، وزدت عليها البصله مشحره وطون وفرماج. كانوا هادو هما الوصفات اللي وجدت. كما قلت لكم دي زيدة اللي يمكن لكم تستعملوها كلانش بوكس. نتمنى يكونوا عجبوكم، وان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نشارك معكم الوصفات الحلوين اللي كنت وجدت في العيد ميلاد بنتي. جميع الروابط كما قلت لكم تلقاوهم في صندوق الوصف، منهم من عيد ميلاد بنتي والوصفه ديال لينيم. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم، والى اللقاء.